شفنا الجانب المظلم. صراحة ما قدرت، ما قدرت. ورا كل ضحكة، ورا كل حفلة، ورا كل غنية، ورا كل شيء في شيء نحن ما بنعرف فيه. نحن بس بنشوف الشامي تبع ال social media، بس نحن ما بنشوف عبد الرحمن. عبد الرحمن ما بنشوفه وقت بيكون مثلا بالليل شو عم يفكر بموت اخوه، هديك شو عملت فيه اللي ما بتتسمى، الله لا يوفقها ان شاء الله. عن جد الله يكون معك يا عبود، ونحن قد ما فينا قد ما فينا نعمل المستحيل لحتى نعوضك، لحتى نكون معك، حتى لو من بعيد، بس احنا معك والله. ولآخر يوم بعمرنا رح نضل ندعم ونصوت ونعمل أي شيء نقدر إنه نوصلك وندعمك ونعمل المستحيل لحتى ننسيك لو شيء بسيط من اللي عشته بالماضي، مع إنه كتير صعب. وحب وحنان للسما، للسما لحتى يوصل لعندك.